السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، أتمنى أنكم جميعا تكونوا بخير. طبعا النهاردة معادنا في الفيديو رقم 4 في كورس التأسيس في الكيمياء، وبناء على الخطة اللي احنا ماشيين عليها من أول الكورس في الفيديو الأول والثاني والثالث، المفروض النهاردة في الفيديو الرابع نتعرف على الفرق ما بين التفاعل الكيميائي والتغير الفيزيائي، وكمان عايزين نعرف أنواع التفاعلات الكيميائية. كل ده هنعرفه النهارده باذن الله. بس قبل ما نبدا، لو لسه ما عملتش اشتراك في القناه اعمل اشتراك وفعل الجرس علشان يوصل لك كل فيديوهاتنا الجديده، وكمان لو عندك اي استفسار سيبه في الكومنتات وان شاء الله هنرد في اقرب وقت. يلا بينا نبدا، بسم الله الرحمن الرحيم. عرفنا من الفيديو اللي فات ان التفاعل الكيميائي هو كسر الروابط الموجوده في جزيئات المواد المتفاعله وتكوين روابط جديده في جزيئات المواد الناتجه. سيبك من التعريف، ما يهمنيش في اي حاجه. عرفنا ان علشان المعادله بتاعتي او التفاعل بتاعي اقدر اقول عليه تفاعل كيميائي كان لازم يكون في ماده جديده اتكونت في النواتج، بمعنى كان معايا مادتين اتفاعلوا مع بعض علشان يكونوا ماده جديده. حتى المثال اللي خدناه المره اللي فاتت كنت بقول لك هيدروجين مع نيتروجين، دول مادتين بفعلهم مع بعض بيبداوا يكونوا غاز النشادر، يبقى اتكونت ماده جديده، يبقى ده اسمه تفاعل كيميائي. يبقى شرط علشان اسمي التفاعل بتاعي تفاعل كيميائي لازم يكون في ماده جديده اتكونت في النواتج. طب لو مفيش ماده جديده اتكونت يبقى ما اقدرش اقول عليه تفاعل كيميائي. تعال بقى سيبك من الكلام ده وتعال ناخد الامثله علشان نفهم الكلام ده بالتفصيل. نبدا الاول بالتغير الفيزيائي. انا عندي التغير الفيزيائي هاخد عليه عمليتين، هاخد عليه التسخين وهعرف يعني ايه ذوبان. يعني ايه تسخين؟ هقول لك هات شويه تلج وحطهم في اناء وابدا سخنهم. التلج ده اللي هو اصلا المفروض ان هو كان ميه، يبقى التركيب الكيميائي بتاعه H2O. طب لما ابدا اسخنه التلج ده هيبدا يتحول ليه؟ هيبدا يتحول لميه سائله، برضو الميه السائله هتبقى H2O. طيب لما امسك الميه السائله دي واكمل عليها تسخين، درجه الحراره بتاعتها تبدا تزيد ونوصل لدرجه الغليان وتبدا الميه تبدا تتبخر، يبقى اتحولت لبخار الميه اللي هو برضه H2O. يبقى ايه اللي حصل؟ كان تلج اتحول لسائل اتحول لبخار. هل التركيب الكيميائي للميه اتغير؟ لا، هنا H2O هنا H2O هنا H2O. طالما ما اتغيرش التركيب الكيميائي بتاعي يبقى ده اسمه تغير فيزيائي، ما اقدرش اقول عليه تفاعل كيميائي. ليه؟ اصل ما فيش ماده جديده اتكونت في النواتج، هو كل اللي حصل الحاله الفيزيائيه بس بتاع الماده هي اللي اتغيرت، كانت حاله صلبه بقت سائله بقت حاله بخاريه. طيب تعالى ناخد الذوبان. هقول لك هات شويه ملح اللي هو عندنا في البيوت اللي هو ملح كلوريد الصوديوم اللي هو ملح الطعام، هات شويه ملح وابدا دوبهم في ميه. ايه اللي هيحصل؟ هيبدا الملح ده يبدا يدوب. طب ايه اللي بيحصل اثناء عمليه الذوبان؟ كلوريد الصوديوم ده التركيب الكيميائي بتاعه NaCl، يعني صوديوم مع كلور. لما اجي ادوبه في الميه هتبدا الميه تفصل الايونات عن بعضيها، تبدا ايونات الصوديوم تروح في مكان وايونات الكلور تبعد عن ايونات الصوديوم، يبقى عملت عمليه تأين، فككت الملح بتاعي. يبقى عمليه الذوبان ان انا هيبقى معايا ملح هبدا افككه هفصل الايونات عن بعضيها. طيب تمام جدا. تعالى ناخد مثال تاني، بروميد البوتاسيوم اللي هو الKBr، ده برضو ملح. عرفت منين؟ الكي اللي هو البوتاسيوم اصلا فلز ايون موجب. طيب والبروميد ده لا فلز يبقى ايون سالب. يبقى طالما ايون موجب وايون سالب يبقى ملح. لو ما سمعتش الحلقه الثانيه لازم تسمعها علشان كانت حلقه مهمه جدا. هبدا ادوبها في الميه، هيبدا يحصل له ايه؟ هيتفكك للبوتاسيوم الموجب والBr اللي هو البروميد السالب. يبقى عمليه الذوبان ما هي الا ان انا بمسك الملح وببدا افصل الايونات بتاعته عن بعضيها. لو مسكت كلوريد الصوديوم ده بدات ادوقه طعمه مالح، طب لو بدات ادوبه في الميه برضه هيبقى مالح. طيب الخواص الفيزيائيه او الخواص الكيميائيه ما اتغيرتش، كل اللي حصل ان شكل الماده بس اللي اتغير. في الاول كان حاله صلبه، بدات ادوبه في الميه اتحول لسائل او اتحول لمحلول مائي. يبقى لو الماده بتاعتي او التفاعل بتاعي او المعادله بتاعتي ما فيهاش ماده جديده اتكونت، كل اللي حصل شكل المادة بس هو اللي اتغير، يبقى ده اسمه تغير فيزيائي. طب التفاعل الكيميائي بقى، بص يا سيدي ركز معايا، انا هاخد مثالين على التفاعل الكيميائي. في حاجة عندي اسمها تكوين وفي حاجة عندي اسمها احتراق. بالراحة كده، يعني ايه تفاعل تكوين؟ هو اسمه تكوين، يبقى انا هعمل تفاعل
علشان اكون ماده جديده، هو اسمه تكوين. زي ايه؟ فعلت هيدروجين مع نيتروجين عشان اكون نشادر، في ماده جديده اتكونت، هنا هيدروجين ونيتروجين كون نشادر. طالما في ماده جديده اتكونت يبقى ده اسمه تفاعل كيميائي. طب مثال تاني، لو خدت كربون وفعلته مع هيدروجين هيبدا يكون لي حاجه اسمها الميثان، CH4. طيب فعلت كربون مع هيدروجين ادى ميثان، CH4 ادى ماده جديده، كونت ماده جديده، يبقى ده اسمه تفاعل كيميائي، وبالظبط اسمه تفاعل تكوين. تفاعل الاحتراق ده ببساطه معناه ان انا بفاعل الماده مع اكسجين. تفاعل احتراق هجيب ماده هفعلها مع اكسجين، يبقى انا كده عملت لها احتراق او عملت لها اكسده. طب فعلت هيدروجين مع اكسجين هيبدا يكون ميه. هل المتفاعلات كان فيها ميه؟ لا. في النواتج فيها ميه؟ يبقى اتكونت ماده جديده في النواتج، يبقى ده اسمه تفاعل كيميائي، اسمه احتراق لان انا فعلت هيدروجين مع اكسجين. طب مثال تاني، لو خدت الميثان اللي احنا لسه مكونينه من شويه اللي هو CH4 بدات افعله مع اكسجين هيبدا يكون ثاني اكسيد الكربون ويبدا يكون ميه. ليه؟ اي ماده فيها كربون وفيها هيدروجين بنسميها ماده عضويه او بنسميها ماده كربوهيدراتيه. كربون هيدروجين CH4 ايا كان عدد ذرات الكربون وايا كان عدد ذرات الهيدروجين. طيب الميثان هنا ماده عضويه، فعله مع اكسجين، اي ماده عضويه بتفعلها مع الاكسجين بتبدا تكون ثاني اكسيد كربون وتبدا تكون ميه. طيب هل المتفاعلات كان فيها ثاني اكسيد كربون وميه؟ لا. النواتج فيها ثاني اكسيد كربون وميه. طالما اتكونت مواد جديده يبقى ده اسمه تفاعل كيميائي. يبقى مختصر التغير الفيزيائي شكل الماده بس هو اللي بيتغير، صلب بيتحول لسائل، بيتحول لبخار، او بيبقى صلب بيتحول لمحلول مائي، ده عمليه ذوبان. لكن المعادله بتاعتي علشان اقول عليها تفاعل كيميائي لازم يكون النواتج فيها ماده جديده تكون. بص يا سيدي، التفاعلات الكيميائيه بقى 3 انواع. في معايا تفاعل انحلال حراري، في احلال، الثالث اسمه تفاعل اكسده واختزال. يبقى انحلال حراري، احلال، اكسده واختزال. يعني ايه انحلال حراري؟ هو اسمه انحلال معناه تفكك، حراري معناه ان انا هسخن. طيب يبقى الماده الكبيره دي هجيبها هسخنها هتبدا تتفكك لمركبات صغيره. طب يعني ايه كلمه احلال؟ كلمه احلال معناه ان انا بعمل تبديل ما بين العناصر، هشيل عنصر من المركب ده واحط عنصر مكانه، يبقى ده كده عمليه احلال. طب اكسده واختزال معناها ان العنصر نفسه هيحصل له فقد للالكترونات او يحصل له اكتساب للالكترونات. طيب الاحلال نفسه بقى، تفاعل الاحلال نفسه في منه نوعين، في تفاعل اسمه احلال بسيط وفي تفاعل اسمه احلال مزدوج. ايه هو التفاعل الاحلال البسيط؟ احلال بسيط معناه ان انا هشيل عنصر واحط عنصر مكانه، عملت تبديل واحد بس. لكن الاحلال المزدوج هعمل تبديلين، هشيل عنصر من هنا واحط واحد مكانه، وهشيل عنصر من هنا واحط واحد مكانه. انا عملت كام تبديل؟ 2. يبقى في الاحلال البسيط انا بعمل تبديل واحد، لكن في الاحلال المزدوج انا بعمل كام تبديل؟ بعمل تبديلين. طيب تعالى بقى سيبك من الكلام ده كله ويلا بينا نفهم الكلام ده بالتفصيل وبالامثله وبالمعادلات. يلا بينا. انا لسه قايل ان الاحلال البسيط معناه ان انا هشيل ذره من المركب وهحط مكانها ذره تانية. طب ازاي؟ هناخد الامثله دي. احلال فلز محل الهيدروجين اللي موجود في الميه. ازاي؟ لو جيت قلت لك الصوديوم لما يتفاعل مع الميه ايه اللي هيحصل؟ انا ممكن اكتب الميه HOH. يا ايه الاحلال؟ هشيل مين واحط مكانه مين؟ هشيل الهيدروجين ده واحط مكانه صوديوم. ليه؟ في الفيديو اللي فات لما كنت بقول لك متسلسله النشاط الكيميائي، الصوديوم اكثر نشاط من الهيدروجين فيحل محل الهيدروجين، هيبدا يزق الهيدروجين ده ويقعد مكانه. طب ما لو الصوديوم قعد مكان الهيدروجين هيمسك في الOH. ايوه فعلا هيبدا يكون لك مين؟ ادي هيدروكسيد الصوديوم. مين تاني اللي هيطلع؟ اللي هيطلع تاني الهيدروجين. هو الهيدروجين مشي من هنا هيبدا يطلع في شكل جزيء ثنائي الذره. ارجع للحلقه الاولى كنت بقول لك الهيدروجين ده لازم يكون موجود في صيغه ثنائيه الذره، ما ينفعش اكتبه اتش بس. طيب تمام جدا، يبقى هنا احلال فلز محل الهيدروجين اللي موجود في الميه. تعال ناخد احلال فلز محل الهيدروجين اللي موجود في الحمض. هنفعل الصوديوم مع حمض الهيدروكلوريك. حمض الهيدروكلوريك فيه هيدروجين،
هيجي الصوديوم يزق الهيدروجين ده ويجي يحل محله، يعني يقعد مكانه، يعني يمسك في السي ال. هيبدأ يكون مين؟ ما هو لو مسك في السي ال هيبدأ يديلك كلوريد الصوديوم، والهيدروجين يطلع زي المعادلة اللي فوق بالظبط، يتصاعد على شكل غاز الهيدروجين. في المثال الثالث عايز اعمل احلال للفلز محل فلز اخر. ازاي؟ هاجي اقول لك هفاعل مثلا مغنيسيوم مع كبريتات النحاس. طب ايه اللي هيحصل؟ يجي المغنيسيوم ده يزق النحاس وعايز يقعد مكانه. طب ايه اللي هيخليه يحل محل النحاس؟ ايه اللي هيخليه يمشي النحاس ويقعد مكانه؟ الحلقة اللي فاتت كنت بقولك متسلسلة النشاط الكيميائي ان المغنيسيوم يسبق النحاس في متسلسلة النشاط الكيميائي، علشان كده المغنيسيوم اكثر نشاط من النحاس، هيبدأ يزقه ويقعد مكانه. ما هو لو قعد مكانه هيبدأ يمسك في مين؟ ما هو المغنيسيوم هيمشي النحاس ويمسك هو في الكبريتات، هيديلك كبريتات المغنيسيوم، وادي النحاس يطلع لوحده خالص على شكل راسب احمر. يبقى لو السهم في المعادله طالع لفوق معناه ان ده غاز وبيبدا يحصل له تصاعد، يعني بيطلع لفوق. لكن لو معنى السهم اللي نازل لتحت ده معناه ان ده بيترسب، بينزل في الانبوبه لتحت. ده كده الاحلال البسيط. في الاحلال المزدوج انا بعمل تبديلين مش تبديل واحد. طب ازاي؟ تفاعل حمض مع قلوي. التفاعل ده بنسميه تفاعل تعادل، وان شاء الله في سنه اولى هنعرف انا ليه سميته تفاعل تعادل. هفاعل حمض مع ماده قلويه، وعارفين ايه هي الاحماض وعارفين ايه هي القواعد من الفيديو الثاني لما كنت بقول لك الفرق ما بين المركبات الكيميائيه. ضروري جدا تسمع الفيديو الثاني. طيب ادي الحمض الهيدروكلوريك مع القلوي اللي هو هيدروكسيد الصوديوم. ايه اللي هيحصل بالظبط؟ هيجي الصوديوم اللي في الاول خالص يمسك في الكلور اللي في الاخر خالص، هيبدأ يكون مين؟ هيبدأ يكون كلوريد صوديوم. وهيجي الهيدروجين يمسك في الهيدروكسيد، هيبدأ يكون مين؟ هيبدأ يكون المية. طب يبقى تفاعل الحمض مع القلوي اللي احنا بنسميه تفاعل تعادل دايما هيكون ملح ودايما هيكون مية. اي حمض مع اي قلوي هيبدأ يكون ملح وهيبدأ يكون مية. انا ده حمض علشان بيحتوي على ايونات الهيدروجين الموجبة، وده قلوي علشان بيحتوي على ايونات الهيدروكسيد السالبة. ارجع للفيديو التاني. طيب المثال التاني عايز افاعل محلول مع محلول اخر، ده بنسميه تفاعل ترسيب. ليه؟ علشان انا هكون راسب. طيب ازاي؟ هفاعل محلول كلوريد الصوديوم وهفاعله مع محلول نترات الفضة. يعني ايه كلمة محلول؟ محلول ده معناه ان انا جبت ملح الطعام ده اللي هو كلوريد الصوديوم ودوبته في ميه. الملح اللي دايب في الميه ده اسمه محلول. هجيب نترات الفضة، الملح ده، وهبدأ ادوبه في ميه، يبقى من نترات الفضة اللي دايبه في الميه بنسميها محلول نترات الفضة. طيب تمام جدا. ايه اللي هيحصل؟ نفس النظام. هيجي الصوديوم يمسك اللي في الاخر خالص، اللي في الاول بيمسك الاخير، هيدي لك ايه؟ NaNO3. واللي في النص يمسك اللي في النص، هيبدأ يدي لك مين تاني؟ AgCl اللي هو كلوريد الفضة. واخد بالك في سهم لتحت معناه ان كلوريد الفضة ده بيبقى راسب بينزل في المحلول لتحت. الانبوبة اللي انا بعمل فيها التفاعل او الاناء اللي انا بعمل فيه التفاعل بيبدأ يتكون عندي راسب ابيض من مادة اسمها كلوريد الفضة. ده كده اسمه احلال مزدوج. كده يبقى النهارده اتكلمنا على الفرق ما بين التفاعل الكيميائي والتغير الفيزيائي، واتكلمنا على انواع التفاعلات الكيميائية. نتقابل ان شاء الله في الفيديو رقم 5، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.